هذه مقاربة يعني ما بتنعمل بشكل بيقول مش مضبوطة ومش مسموح تكون موجودة باقتصاد من اقتصاد لبنان. بحب أقول لكم أنا نجيب ميقاتي ما أخذ شيء ولا في عندي أي قرض بهذا الموضوع. أستغرب هالتحامل اللي صاير. خلص انبحت عصواتي.